هذه أنت زليخة. كنت أنا يوما ما، الآن كل أنت، لا زليخة في الوجود. ألا تسألني عن مالي وثروتي أين ذهب؟ أعرف، أنفقت كله في سبيل يوسف. ألا تسألني عن جاهي وجلالي أين أصل؟ سمعت أنك أفنيته كله في سبيلي. ألا تسألني عن حسني وجمالي كيف أذهب لها هكذا؟ ألم العشق يذيب القلب ويجلب الهام. أخبريني الآن، أين أصبح كل ذلك العشق ليوسف؟ ذلك العشق ما زال قائما، لقد حافظت عليه داخل قلبي وغذوته بكل وجودي. هل عفوت عني إذ غفلت عنك؟ فمشيئته التي غلبت مشيئتي أبقتني غافلا عنك.